السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده بقى هقول لكم على حاجة، على طريقة حلوة قوي للتمر هندي، هيقعد معاكي شهر رمضان كله وكمان هيفيد منه. مش طبعا الطريقة اللي هي بيجيبوا سكر وبيقلبوه دي، لا مش دي زي بتاع العصير بالظبط. ده هتعمليه زي بتاع عند بتاع العصير بالظبط، مش هيفرق منه اي حاجة. انا مش هحطله سكر خالص. اقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. هنا بقى معايا ايه؟ معايا بودره دي بودره تمر هندي بيجيبوها من عند العطار. بودره تمر هندي وعليها ايه؟ ب2 جنيه ملح ليمون. ده ملح ليمون. انا كنت هجيبه لوحده بس لقيت الراجل حط لي الملح الليمون على التمر على البودره. مش هيعمل حاجه عشان احنا كده كده هنحطها مع بعض. وده قصنص. ده قصنص تمر هندي. ده ب5 جنيه قصنص. يعني دوت وده. قول له عايزه ب15 جنيه الاتنين دول. يعني البودره والقصنص والملح الليمون ب15 جنيه. معايا هنا ازازه فاضيه بتاعت كوكا كولا 2 لتر. اول حاجه هفتح الكيس دوت كده. عندي برد معلش. هجيب يعني ايه تلت الازازه كده ميه، وهرجع لكم تاني ميه من الحنفي. خلاص جبت تلت الازازه ميه كده لغايه الورقه، لغايه العلامه بتاعت لغايه هنا يعني. هنفضي فيها ايه اسمه ايه دوت القصنص. قصنص تمر هندي. انا عايزه قصنص تمر هندي. وهتفضيه بالراحه خالص علشان ده بيدهول الدنيا، يعني البودره دي بتدهول الدنيا خالص. انا هفضيه وارجع لكم عشان ايه ده كده متفتحش اصلا، يعني مش عارفه ليه متفتحش. السكينه كده ونفتحه. اهو. هاخد برضو البودره دي والملح الليمون وهفضيه برضو جوه الازازه كلهم مع بعض. برضك تفضيه بالراحه خالص خالص، لان البودره دي بتبهدل الدنيا. انا كل سنه بعمله على فكره. ما بجيبش اللي هو بيتعمل بالسكر ده بصراحه. بلاقي ده طعمه زي اللي بتجيبيه من المحل، والله العظيم بالظبط بالظبط. احلى كمان. بصوا كده. هيبقى طبعا مركز. هقفل كده بالغطا. انا كده حطيت ال3 حاجات فوق بعض. هقفل بس الغطا. انا مش عارفه الغطا ده مش بتاعه ولا ايه. هي بتاعتها على فكره. هقفل بالغطا كده اهيت. وهرج الازازه ايه، هفضل ارج الازازه 5 دقايق بس. هرج كده فيها. هفضل ارج فيها 5 دقايق وارجع لكم تاني. خلاص كده رجيته كويس. هزوده بقى ايه ميه لغايه هنا. يعني ايه قبل هزوده ميه لغايه هنا وهرجع لكم تاني. بس يا حبايبي زودت ميه اهو. بصوا تقيل ازاي بقى. كل يوم هتاخدي بقى ايه، هتاخدي بس ايه يعني شويه صغيرين كده على شفشق ميه وهتعمليه. بصوا حطي طبعا سكر اللي انت عايزاه، مش عايزاه مسكر قوي ما تخلوش قوي. انا ما حطيتلوش سكر. بصوا كده. هناخد بس ايه قيمه ايه 3 معالق كده. بصوا شويه صغيرين جدا. شايفين اهو. بس كده. وادي الازازه قاعده زي ما هي اهي. هتاخدي كل يوم شويه صغيرين
هنقلبه. والله العظيم ده هيطلع زي بتاع المحل بالظبط، علشان انا كل سنه بعمله على فكره، ما بشتريش من المحل حاجه. سكر كده، طبعا مش هسكره قوي علشان ايه الناس اللي عندها بعد عنكم، ربنا يعافيني يا رب ويعافيكم، السكر ما بيحبوش الحاجه معسله قوي. هنحط له شويه صغيرين تاني. الريحه بتاعته والله جميله جميله جميله. احلى كوبايه تمر هندي ولا سكر اللي بيجيبوه بيعملوا بالسكر ده، والله ما بيدي طعم التمر هندي ابدا. جربوا دوت كده وهتلاقوا نفس اللي انتوا بتجيبوه من بره. والله جميل جدا جدا، وهو نفس الطعم ونفس الريحه ونفس اي حاجه. جربوه بقى واشوفوا الشكوى على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم يا حبايبي.